صندوق الحارة رح يكون بعهدة أبو حاتم. استبينا. ماشي. أنا بأمركم أي شيء بيتعلق بحارتي وأهل حارتي أنا أول العاصي. لا تأخذيني يا بنتي، انتي طالق. بعد إذنك عمي أبو شريفة. نعم. أنا في سؤال من زمان بدي أسألك إياه. سأل صور سأل. أنت ليش مقرقح وأخبث من عليها قبل ما أنا أتجوز شريفة؟ ضروري تعرف صهري؟ إذا ما بيجازها. أنا بدي أسألك سؤال صهري. تفضل. أنت ليش لا مربى ولا ابن أصل؟ لأني بعرف إنه أنت واحد كلب ما بيسوى نقلي. لا صهري، ظنك ما كان بمحله. أنا ندم وواطي كمان.